بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم محترفين؟ عاملين ايه؟ رب دايما تكونوا بخير. كالعادة واللي ما يعرفنيش والأول مرة يزور قناتي، معكم أخوكم محمد السيد من قناتكم قناة المحترف. فيديو النهاردة جميل جدا وقنبلة، يعني هيفيد كل الناس بإذن الله. يعني ممكن يفيد أي شخص في البيت أو أي فني أو أي حد إن شاء الله. بإذن الله الفيديو ده هيفيد ناس كتيرة بإذن الله. هتعمل ايه النهاردة يا محترف؟ هعمل لك إن شاء الله يا صديقي العزيز أقوى مادة لحام ممكن تتخيلها. هقول لك على طريقة ناس كتيرة جدا بتبقى يعني محتارة فيها وبتتعب في الموضوع ده، ان شاء الله هنحله مع بعض بإذن الله. هنحتاج ايه النهاردة مبدئيا كده شباب؟ اي حجر عندك او اي حجارة عندك تالفة قديمة عندك في المنزل هتستخدمها معانا في فيديو النهاردة. هنبتدي الاول كده ونشوف مثلا الحجر اللي معانا ده شباب كده، ونحاول نقشره او نطلع الحاجات اللي فيه دي زي ما حضرتك هتشوف كده بالظبط. انا عايزك بس وانت بتشاهد كده يا صديقي العزيز تنزل تحط اللايك الجميل بتاعك اللي انا بستناه منك كل فيديو. اللايك الجميل بتاعك والتعليق المحفز اللي بيشجعني ان انا اعمل فيديوهات دايما على طول. وبرضو ما تنساش زي كل فيديو تصلي على حبيبك النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. زي ما حضرتك شايف كده يا صديقي العزيز العك اللي احنا عملناه ده كله، وهقول لك عملنا كل ده ليه دلوقتي. واولا بس عايز انصح اخواتي اللي هيعملوا الموضوع ده، يا ريت ما تعملش زي حالاتي كده، يا ريت تلبس كلافز في ايدك علشان المادة ديت مش كويسة عليك. تمام؟ فمن باب الامانة والحماية والامان يعني يا ريت تلبس كلافز في ايدك. تمام؟ هنضف بس بقية الحاجات دي واغسل ايديا وارجع لحضراتكم مرة تانية. طيب يا محترفين، بعد ما خلصنا ورتبنا الدنيا وغسلنا ايدينا، ايه اللي انت قطعته دوت يا محترف؟ دوت يا شباب اللي هو الغلاف الخارجي بتاع البطارية، ده اسمه زنك. طبعا البطارية بتبقى عبارة عن يعني مادتين، زنك وكربون. فالزنك ده هنعمل منه حاجة جميلة جدا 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 النهاردة. عايز افكرك برضو متنساش تعمل لاخوك اللايك وتنزل تصلي على حبيبك النبي في التعليقات. تمام كده يا شباب؟ تمام. هنحتاج دي معانا. وهنحتاج ايه تاني يا شباب؟ هنحتاج حمض كبريتيك. حمض الكبريتيك ده بيقولوا عندنا عليه هنا في مصر الاسم العلمي بتاع حمض الكبريتيك، حامض الكبريتيك اهوت، علشان برضو اخواتنا اللي في الدول العربية بيقولوا عليه في مصر عندنا اللي هو مية النار المخففة بتاعة البطاريات او بتاعة الموتوسيكلات. هنحتاج منه شوية صغيرين زي ما حضرتك شايف، هتجيب زجاجة او عبوة زي ما حضرتك شايف كده، وهنفضي. وخلي بالكم يا شباب، تحذير مرة تانية، يا ريت تستخدموا القلافزات، يا ريت تستخدموا القلافزات وانتوا شغالين، لان دي مادة كاوية
والكربون والحاجات اللي احنا عملناها من البطاريه مواد برضو تعتبر سامه. هنحط بعد كده شباب زي ما حضراتكم شايفين خدنا شويه صغيرين خالص تحت، وهنحط الزنك اللي احنا استخرجناه من البطاريات شباب زي ما حضراتكم شايفين. هيحصل عمليه تفاعل جوه في حمض الكبريتيك، هياكل الزنك. بعد ما ياكل الزنك ايه اللي هيتم بعد كده محترف؟ هقول لحضرتك حاضر. تتم عمليه التفاعل وميبقاش فيه بعد كده تفاعل تماما. هتفضل تحط كده لحد ما يقف التفاعل تماما. يعني هتحط الشوية اللي عندك كلهم كده. بص زي ما حضرتك شايف في رغاوي بتحصل تحت اهيت، دي عملية تفاعل. بنعمل احنا ايه كده في الكبريتيك؟ بنخليه بارد. الكبريتيك ده كده يعني تركيزه هما كاتبين عليه 31%. 31%، احنا هنخليه 0%. تخلص عملية التفاعل دي شباب وهرجع لحضراتكم مرة تانية. ابقوا معنا وحط اللايك. ده التفاعل يا شباب زي ما حضراتكم شايفين كده. حبيت اوريلكم التفاعل عن قرب علشان تبقوا فاهمين الدنيا هتحصل فيها ايه. وبرضو ملحوظة مهمة جدا لما تيجي تعمل الموضوع ده تعمله في مكان مفتوح علشان الغازات اللي هتطلع مش كويسة. فيا اما تغطي الزجاجة او العبوة تغطيها باي شيء، علشان برضو لو عندك اطفال او عندك اي حد عنده حساسية بلاش يشم الغازات اللي بتطلع من التفاعل ده. وبعد ما خلص التفاعل كده يا شباب وكنا مغطيين طبعا الزجاجة بأي غطاء علشان برضو الأبخرة والغازات، بقى معانا المحلول هيبقى أبيض شفاف. واحنا دلوقتي عايزين نصفي المحلول ده. هنجيب أي بيكر أو زجاجة تانية، وهنجيب أي قطعة منديل زي ما حضرتك شايف كده علشان نبتدي نصفي كده المادة أو المحلول اللي موجود. كده يعني يعتبر مفيهوش أي خطورة وبقى خالي من الحمضيات تماما. هنصفي كده المية علشان ناخد المحلول صافي، والباقي اللي موجود معانا ده ممكن برضو نستخدمه مرة تانية. وبعد ما صفينا كده المحلول يا شباب عادي بقى ممكن تمسكه بإيدك كده مفيش أي ضرر. تمام. هنجيب بقى كده شباب أي سرنجة عندنا علشان ناخد المحلول اللي معانا ده، وهقول لكم دلوقتي هنعمل بيه ايه. هنحطه طبعا في الزجاجة اللي حضراتكم شايفينها دي. وبعد ما خلصنا المحلول بتاعنا كده شباب، ومهم جدا نكتب عليه اي حاجة للتذكير، كتبت عليه للتلحيم علشان محدش يفكروا اي حاجة تانية. طيب ايه اللي هنستخدمه بالمحلول ده يا شباب؟ ناس كتيرة من الفنيين او الناس اللي بتلحم او الناس بتوع الصيانة بيقابلوا مشكلة كبيرة جدا في القصدير ومكوة اللحام، ان هي ما بتمسكش في الحديد او في الاستانلس او في المعادن عامة يعني. فهنيجي نعمل تجربة كده مع بعض ونشوف. لو جبنا مكوة التلحيم وجينا نلحم هنا زي ما حضراتكم هتشوفوا كده، يعني اللحام يا شباب ما بيمسكش تماما، ولو مسك يعني هيطلع بسهولة جدا زي ما حضرتك شايف اهوت. نزود لحام برضو علشان يقولك مثلا ايه ان مفيش لحام كتير اهو. عملنا حتة لحام زي ما حضراتكم شايفين كده اهيت، ولكن حتة اللحام دي بايديا لو عملت كده هتبتدي تطلع معايا. تمام كده يا شباب. انا عايزك بقى تتفرج على المحلول السحري لما نحط منه نقطة واحدة بس، نقطة واحدة اهي. تمام كده يا شباب. عايزك تتفرج بقى كده ايه اللي هيحصل. نفس القزير ونفس مكوة اللحام اهو. ركز معايا، ركز معايا ايه اللي حصل من اول لمسة. القزير مسك معايا زي ما حضرتك شفت كده بالضبط،
ومن رابع المستحيلات انك تطلعه. حتى لو جبت اي آلة حادة زي ما حضرتك شايف مش هيطلع معاك نهائي. ممكن يتقطع معاك، انا بستخدم قطر، ممكن يتقطع معاك زي ما حضرتك شايف كده، ولكن مش هيطلع. انسى ان هو يطلع بعد كده تاني. وزي ما شفنا كده محترفين، دي المادة بتاعت النهاردة اللي حبيت افيد حضراتكم بيها، واللي بتقابل صعوبة كتيرة جدا في الناس الفنيين والناس بتوع الصيانة والناس بتوع التلحيم. ومعلومة مهمة جدا، لو حضرتك هتشتغل في بوردة بتاعت موبايل او بوردة بتاعت الكترونيات، فالبورد دي مش محتاجة المادة دي، لان البورد بيبقى عليها يعني طبقة ذهبية كده، بتبقى سهل للتلحيم، مش هتحتاج معاك. احنا بنتكلم المادة دي في التلحيم الخارجي، لو انت عايز تلحم في حديد او في استانلس او في اي معدن خارجي بواسطة المادة اللي حضرتك شفتها دي. اتمنى يكون الفيديو افاد حضراتكم، اتمنى اكون يعني كنت عند حسن ظن حضراتكم، والقاكم في حلقات ان شاء الله اخرى باذن الله. اتمنى من حضرتك تعمل لايك لاخوك، لو انت مش مشترك معنا في القناه اشترك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل تنبيهات بشراتنا الجديده ان شاء الله. القاكم في حلقات اخرى، والى ذا الحين اترككم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.